السلام عليكم، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ ان شاء الله تكونوا مزيانين وفي صحه جيده. نتوما تشوفوا هذا الفيديو، مرحبا بكم معايا. اليوم ان شاء الله غنشارك معكم الطريقه ديالي في التوجد نتاع التقليه ديال العيد. بطبيعه الحال مادام رحنا في ايام العيد ان شاء الله تعجبكم الطريقه ديالي، كتجي زوينه بزاف، بنينه، مع واحد السر اللي كيجي به رائعه في البنه ديالها، ما كتكونش كاع فيها ريحه الزفوره. اول حاجه كناخذ الدواره هكا، كنغسلوها مزيان، كنقيوها بالخل والماء مزيان والملحه. من بعد كنسلقها، انا كنقطعها وكنسلقها وكندير معها الدوائر نتاع الحامض. من بعد ما كتسلق واحد المده تقريبا هكا شي ربع ساعه، كنصفيها وكناخذ كوكوط، كنديرها في الكوكوط وكنرمي معها واحد شويه تاع الشحمه تاع الكلوه. شحمه الكلوه كتعطيها البنه رائعه. غير واحد الحفينه هكا صغيره د شحمه الكلوه كنقطعوها وكنرميوها معها. كندير هنايا 2 البصلات مدقدقين، وكنضيف كذلك واحد 5 د الفصوص تاع الثومه. هنايا كنضيف قزبر ومعدنوس بواحد الكميه شويه كثيره، وكندير الزيت العاديه، كندير هنا الملحه ديال الابزار، تحميره شويه زايده، وسكينجبير، خرقوم، كندير واحد شويه د الكمون، كندير هنا الحامض المصير قطعته هكا طريفات. كناخذ هنا داك السيرو اللي مرقده فيه الحامض المصير، هذا هو السر كيعطيها واحد البنه زوينه بزاف. هذاك السيرو كيجعلها كتعلك لنا في الاخير، وكتجي محمضه بداك المذاق تاع الحامض المصير، راه كتجي بنينه. داك السيرو غير بوحدو، يعني الا خديتو منه غير واحد شويه ودقتوه تشوفوا المذاق اللي كيطلق. انا هاد الحامض راه عندي من قبل رمضان، كنت درتو يرقد، ودابا كنجبدو كنطيب به. هنا ضفت الزيت تاع زيت الزيتون، تقدروا ديروا غير زيت العادي الا ما كانش زيت الزيتون. انا كنخلط ما بيناتهم باش كتجي لذيذه بزاف. صافي كنخليوها كتشحر مزيان، هاد المقادير كلها نخليوها تشحر على نار متوسطه، مره كنحركوها. ضروري من هاد المرحله هكا ضروري خصها نقليوها مزيان باش تجي التقليه ديالنا بنينه وشاربه دوك التوابل وكاع داك الثومه وداك الحامض المصير والمقادير اللي درنا فيها. هنايا كنضيف لها انا الحمص. اليوم غادي نوجدها معكم بالحمص والزيتون، وكنشحروها شويه تاني كذلك داك الحمص مع الدواره ديالنا. انا درت هنايا غير الدواره، تقدروا ديروا الريه، اللي كيبغي الريه يقدر يقطعها. انا الصراحه ما خرجتلناش الريه مزيانه لداك الشيء، رميتها، ما زعمتش نديرها، خرجوا لي فيها هكا شي طبيعات، رميناها. صافي كنضيف الكميه ديال الماء الكافيه اللي غطيب لي فيها، وكنسد الكوكوط ديالي وكنخليها طيب على راحتها، نار متوسطه، ما كنجهدش عليها باش كطيب وكتجينا فتيه. هنايا من بعد ما طابت دخلها الطياب، يعني كانت طابت ما بقى لها والو، كنضيفو في المرحله الاخيره الزيتون، وكنضيفو كذلك اللب ديال الحامض والقزبر ومعدنوس اللي باقي لنا واحد شويه كنضيفوه في التالي. وضروري من الحامض المصير في هاد التقليه، كيخليها زوينه وبنينه، وفي نفس الوقت ما كتبقاش فيها الريحه نهائيا، مادام اولا سلقناها في الليم وغسلناها مزيان بالحامض والخل، وكذلك طيبناها بالحامض المصير، راها كتجي فيها واحد البنه يا سلام، كتجي زوينه بزاف، ومع الزيتون كذلك محمض كتجي زوينه. نتوما لكم الاختيار، كاين اللي كيديرها بالزبيب والحمص. انا هاد المره فضلت نبدل شويه، كنديرها دائما تقريبا كنديرها الزبيب والحمص، حتى هي كتجي زوينه على طيبه الحلاوه، ولكن هاد المره قلت غنديرها على طيبه، كتجي محمضه وزوينه بالزيتون. كنزينوها بالشرائح نتاع اللي مصير. وبالصحه والراحه، وما تنساونيش من لايك واشتراك وتفعيل الجرس، ومع السلامه، خليت لكم الراحه.